وقفوا ضد الامتداد الايراني، وكانوا بيقابلوا الموجات البشرية الايرانية اللي كانت بتتفوق عنهم في العدد. الشعب العراقي شعب عربي من الشعوب والله العربية. من افضل يا بكر أنا يا كرم بيه، من افضل الناس اللي قابلتها في حياتي الشعب العراقي، ولن ياتي مثل الشعب العراقي في سائر الامه، مع احترامي يعني. شوف استاذ المذيع، في جزئية التاريخ ما يعني في التاريخ الحديث ما تطرق لها وبها مظلومة للشعب العراقي، الشعب العراقي كشعب شنو رايه بقضيه الكويت؟ وشنو موقفه بحرب الكويت؟ وهل هو راضي ام غير راضي؟ هل راضي بصدام ام غير راضي؟ هاي احنا العراقيين انظلمنا بيها وما سلط لها الضوء الاعلامي على راي الشعب العراقي. الراي العام كان راي عروبي صدامي بحت. فهاي الجزئية احب انورك اياها اذا تكتب بيها او تريد تحب تتطرق لها.